الله كل اخواتنا وحبايبنا يستنظرونا 29/1/2026. سمك مضل السنة رايح لسلسلة مطاعم الريس أبو بكر. خش ووريله سمك البرندات. كل اخواتنا وحبايبنا زبائن سلسلة مطاعم الريس أبو بكر في العقبة وفي عمان استنظرونا بسمك البرندات من الغردقة حصريا. تجارة أسماك المعلم محمود السويسي، توزيع جملة في كل مصر وبره مصر. بندعي أهل العقبة وزوارها، بنقول للمدير الإدارة الريس أبو خالد اتفرج على سمك البرندات. كلمة برند دي بتاعتنا احنا، حبوا يقلدوها بس ما عرفوش يظبطوها. هو ده سمك البرندات رايح سلسلة مطاعم الريس أبو بكر. بنقول لمدير الإدارة مش كل اللي جاب سمك يتسمى سمك. واصحى وصلى على النبي وتعالى بقى نوريهم سمك البرندات اللي رايح سلسلة مطاعم الريس أبو بكر عقبة وعمان. هو ده البرند يا باشا. مش كل اللي جاب سمك يتسمى سمك. الجودة باينة عندك يا فيومي؟ باينة. السمك واقف على ديله وبيرقص حيله، لسه طالع من المية وعايز يرجع المية تاني. البهار الحمراء الأصلية. عندك الفروخ اللي تاكلها وتدوخ. هنا بقى ايه؟ الباشا. الجودة باينة عندك، البرندات باينة عندك. الله أكبر. اصحى اصحى وصلي على النبي. مش كل اللي جاب سمك يتسمى سمك. سمك واقف على ديله وبيرقص حيله، طالع من المية وعايز يرجع المية تاني. الجودة باينة عندك يا فيومي؟ باينة. وري المعلم ونوع الأسماك، نوع وشكل شكل. الفروخ اللي تاكلها وتدوخ هي دي الفروخ الزغاليل من الغردقة حصريا رايحة سلسلة مطاعم الريس أبو بكر عقبة وعمان. البرند واحد بس، المعلم محمود السويسي بيوصف لكم جميع أنواع الأسماك بتاعت البحر الأحمر. البحر الأحمر جودة أولى، البهار الأصلي. تعالى هنا بقى إيه؟ ممكن ناجل طالع من الكوافير وعايز يرجع الكوافير، اتلاقى المكياج بتاعه متلخبط. الجودة باينة عندك يا فيومي؟ اصحى وصلى على النبي. البرندات العالمية رايحة سلسلة مطاعم الريس أبو بكر عقبة وعمان. بنقول لمدير الإدارة مش كل اللي جاب سمك يتسمى سمك. اصحى وصلى على النبي. ناكل سوبر ستار كيلو، كيلو ونص، 2 كيلو، 3 كيلو. نتحدى أي حد في مصر يبقى عنده الجودة الأولى والجودة إيه؟ اللي كلها إيه؟ أحمر فراولة. اصحى وصلى على النبي. تعالى بقى وريله المرجان الأصلي. مش كل اللي جاب سمك أبو خالد يتسمى سمك. بندعم أهل العقبة وزوارها لسلسلة مطاعم الريس أبو بكر. ده المرجان الحبل التفاح قوي. عندك المرجان الفرايدي. تعالى بقى وريله الطراد الفراولة الأحمر قوي. هو ده الطراد، صلاة النبي عليه. سمك واقف على ديله وبيرقص حيله، أحمر فراولة. تعالى بقى وري له طنط شريفة طالعة من الكوافير وعايزة ترجع الكوافير، تلاقي المكياج بتاعها متلخبط، أحمر فراولة. هنا بقى الطراد البني. تعالى لسه بدري على بكرة. جبنا لك اللوت ميه مالحة يا أبو خالد، كيلو، كيلو ونص، طالع من الميه وعايز يرجع الميه تاني. الجودة أولى، لوت كبير ولوت صغير. تعالى بقى وري له القاروص. هو ده القاروص اللي انت تشوفه ايه من الجودة الأولى. سمك برندات عالمية. الجودة باينة عندك يا فيومي؟ تعالى وريله الفارس وربك هو الحارس. لسه بدري على بكرة. التشكيلات بتاعت البحر الأحمر من الغردقة حصريا. بندعم أهل العقبة وزوارها لسلسلة مطاعم الريس أبو بكر عقبة وعمان. تعالى بقى وريله الشعور الأمور. الجودة باينة عندك. سمكنا كله برندات عالمية رايح سلسلة مطاعم الريس أبو بكر. بنقول لمدير الإدارة مش كل اللي جاب سمك يتسمى سمك. السمك بيطلع من المية علينا والسمك بيوصف نفسه، محدش بيوصفه. شعور أخضر فراولة. جبنا لك البياض. الجودة باينة عندك يا فيومي؟ هو ده المز البياض. ايه ده؟ حلويات، حلويات من الغردقة. تعالى هنا بقى
الامور، الزغاليل. صلوا على النبي. وما تنسوش تدعمونا يا جماعه على اليوتيوب وعلى الانستجرام وعلى الفيسبوك. هنا الجوده باينه عندك يا فيوم، الكشري العمور بجميع اشكاله والوانه. امره وهي امره. اصحى وصلوا على النبي. سمك برندات عالميه. وريله السلطان ابراهيم الاصلي ابو خط اصفر. اصحى وصلوا على النبي. مش كل اللي جاب سمك السمه سمك. وريله حريم البغبغانات. كل اخواتنا وحبايبنا يستنظرونا في سلسله مطاعم الريس ابو بكر عجبه وعمان، حريت فرهودي، حريت اخضر. واستنظرونا في سلسله مطاعم الريس ابو بكر مرجان الفراهيدي. كل الحلويات بتاعت البحر الاحمر عندنا بفضل من ربنا. لينا فيديو واحد كل اسبوع نوريكم فيه جميع انواع الاسماك من الغردقه حصريا. ونختم حلقتنا بكلمه بسم الله ما شاء الله. الله المستعان. استنظرونا كل اسبوع في تشكيله جميله بنعرفك فيها جميع انواع الاسماك الاصليه والبرندات العالميه. بنقول لكل اخواتنا حبايبنا استنظرونا في كل المطاعم باذن الله في الاردن. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.